مرحبا أصدقائي. اليوم راح احكي لكم قصة قصيرة. يقول لك اكو ام واب قاعدين دا ياكلون، وبنتهم الصغيرة قاعدة وياهم دا ياكلون. فالبنية قالت: صحيح نسيت، اليوم واني راجع من المدرسة شفت بابا بالسيارة. فابوه قبل صعب: سكتي، انا مو قلت لك بالاكل ما تحجين؟ كافي. الام ماي صاحت عليه، قالت له: اوقف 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 اوقف، خلي البنية تحكي، شكو؟ ايه، شفتي بابا بالسيارة؟ ايه، وشنو؟ ايش كان يسوي؟ منو كان؟ قال للبابا: لا سكتي، دير بالك تحكين وانت تاكلين، مو قلنا بالاكل ما نحكي؟ الام مايا سكتته، قالت له: دخلني نشوف شنو الموضوع. ايه، بابا ويا منو كان بالسيارة؟ قالت: ايه، شفت بابا بالسيارة قاعد ويا سوزي. قال له بابا: كافي. ابوها: سكتي، مو قلت لك بالاكل ما يصير تحكين؟ كافي. فامي قالت له: اسكت اسكت اسكت، ايه، وش كان يسوي بابا؟ والله احكي لنا. هاي البنية الصغيرة قالت: كان يسوي مثل ما ابو هشام هذا جارنا الفوقانه يسوي وياك من بابا يطلع للشغل ويجي. الامايه قالت له: سكتي، مو قلت لك بالاكل من تاكلين ما تحكين بعد؟ كافي. فابوها دنا قال لها: منو هذا ابو هشام جارنا؟ قالت له: هذا اللي قاعد فوق انا. حلو مو؟ تشاو.